Sega. السلام عليكم، انا ملو ماريو في اول فيديو officiel مع Sonic Generations على ال PC، على الكمبيوتر. معناتها كنت بال anglais، انا كنت بال anglais وعملت 4 فيديوهات. No معناتها هذه باش نبدا تويك بالعربي وشوية anglais. وبالنسبة لل chaîne هذيا باش نعملها للعالم العربي، قال anglais، قال فما ناس مشهورين. تم كان منعرفش، انا مانيش مثبت، ممكن نكون اول واحد، اول YouTuber يعمل فيديو، يعمل معناتها games platform كيما Sonic، Mario، Metroid وبرشا Kirby و Donkey Kong، ونعمل زادا العاب قدم، معناتها شو اسمه ال childhood اللي لعبناه وقت احنا صغار. وانا مشكلة صغيرة في لهجتي، انا تونسي، اسمي مالك اللومي، عمري حاليا 15 سنة. معناتها لهجتي التونسية ممكن بعض منكم يفهموهاش، نحاول انا anglais. المهم معناتها هذه تويكا part zero متاع Sonic Generations. تو كل لعبة نعمل part zero نحكي فيها معناتها اللعبة، trailer، setting، هكا باش بعديك ندخل طول نلعب. وهذه تو نشوفوا ال game trailer متاعها. نمشي. حلوة حلوة. انا بعد معناتها بعد ما نكمل كل شيء، معناتها بعد نكمل Sonic Generation، بعد باش نعمل هكا فيديوهات باش نحكي فيها على Sonic Generation، علاه هي احسن لعبة، معناتها بالنسبة لي هي احسن لعبة، باش نحاول نقنعكم تشوفوا كل شيء. تويكا مثلا cutscenes نحاول نحكيش فيهم، معناتها نتفرج عليهم برك، بعديك فيكم الفيديوهات معناتها الحوايج نحكيش فيهم. المهم ومفروض ال plan تاعي نبدا بالالعاب القدم، معناتها ال rétro كيما Super Mario Bros و Sonic Hedgehog الاول. ما خاطرني عندي مشكلة، معناتها الفيديوهات مانيش نعملهم على بعضه، حتى انا الصيف ما نجمش، عندي مشكلة. معناتها انا تويكا مانيش في بيتي، العام الجاي ان شاء الله دارنا عندنا باش نبنيو دار جديدة، معناتها وقت نبدا بالصحيح العام الجاي 2014، في كيف بال anglais 2014. المهم ايش بال الموسيقى؟ المهم الموسيقى هي هيك متاع Sonic the Hedgehog الاول. معناتها هذه اللعبة فيها Sonic modern، معناتها الجديد ولا القديم، خرجت 2011 مع Sega بالطبيعة، Sonic Team. بالنسبة والله احسن لعبة ترجع للقديم. مثلا انا ما نحكيوش تو، خليهم بعد. انا تويكا juste باش نلعب الأغنية من Sonic Heroes في ال setting. خليهم subtitles، خليهم كما كانت. أمك هذا الأم كاو نكرو أمك شاو كاو كاوس كاو كاو نكرو، يبدي يحكي لك control ممكن يعمل. هذا juste bon ندخلوني. هذه كملتها انا، عندي زوز وحيد، معناتها زوز dossier، هذه المكملة والاخرى. نحاول نغني، والله ساعات نبدا ننسى بروحي ونبدا نغني. Bon، باش نبداو معناتها المرة الجاية part 1، باش نبداو نلعبو كيف انا باش نعمل فيديوهات نتاعي، فيديو فيهم ال acte 2 وال acte 1، فهمت؟ ال acte 2 وال acte 1، بعديكا ال acte 2 وال acte 1 نتاع، لا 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 لا، هي فيديو هكا Green Hell، بعديكا special stages. هوني نعمل زوز فيديوهات، فيديو على ال modern هذوما الخمسة، وفيديو على الكلاسيك هذوما حاجة. بعديكا كل واحدة هوني Sky Secretary، Chemical Plant. بعديكا نعمل فيديو فيها ال rival هذوما Metal Sonic وال boss هوني Death Acrobat. Okay، نمشيو لهذوما الكل هكا. ممكن نعلو فما بونيس هكا متاع جاي من Sonic Spinball. نعملو مكا، بعديكا فيديو تاع final boss. يعني الموسيقى باهية، ترجع لقديمة ثانية. أنا قبل ما بديت لا ال stage الوحيد كنت نعرفه بس Seaside Hill تاع Sonic Heroes، هيك الوحيد اللي لعبتها. الاخرين بعديكا تيليشارجيت الالعاب كل شيء، معناتها باش وليت نعرفهم، لعبتهم ستاجات الكل. كان stage برك اللي هو هذا، خاطر كان على ال Xbox، PlayStation 3، انا ما عنديش، كل شيء نصبو على ال PC و émulateur. Bon، باش نعمل Sonic Generations، نشوفو Sonic القديم. Bon، Sonic القديم لعبت شو اسمه Sonic هذيا، ما وصلتش Sky Sanctuary، لعبت كان هكايا. ممكن برشا واحد منكم معناتها واحد يلعبها اول مرة يحس روحه معناتها excité، very excited to play this game، ترجع لقديم و كوني ضل هذا الكل باش نلعبو cutscenes easy. نحاول انكم كعادة كما قلت لكم like، subscribe و comment. عندكم شي حاجة تحبوا تقولوا على اللعبة، فماشي زي ما كل مرة وقت نعمل special stage نعمل اغنيات هذوما. ربحت مادي وين ال complet. وبالنسبة لل red medals هذوما الاحمر، red rings، ما انا باش نلعب على الاول، ممكن ناخذ انا كعبة هكايا، ناخذ كعبة هكايا يصلقوا، خاطر مش نعمل على الاول speed run، نحاول نعمل فيزا ناخذ هكا كعبات. اما بعديكا ممكن نعاود، ممكن نعاود ناخذهم الكل، فهمت؟ ناخذهم الكل. Easy easy. Go comment، like، subscribe. Hope you like the video part 0. It's me, Malu Mario. See you next time.